اختي هذه هي الوصفه اللي نقدتني ونقدت وليداتي من جميع النزلات البرديه. عندك اختي السعال، عندك اختي الصدر ديالك يعني كما كنقولوا باغي تفرقع، باغي يخرج من بلاصتو، سيلان ديال الانف، يعني الانف ديالك كل مره وساعه كيسيل، كتمسحيه ما كتخلي ما كديري والو. فاليوم جبت لكم الوصفه ما شاء الله عليها البنات، دواء للذات زوينه، عندها بزاف المنافع، كتعطيك الطاقه، كتعطيك بزاف الحاجات اللي يكونوا وليداتك. ولكن البنات راه دقه بطله لهاد النزلات البرديه كما قلنا. وصفه بكل ما فيه الكلمه من معنى، اقتصاديه وبسيطه ورخيصه، لانه كثره الدوايات كل مره وساعه نمشيو ناخذ سيرو، بعض المرات كناخذوا اسبيجيك، بعض المرات المهم كل مره وساعه شنو كناخذوا. ولكن بطبيعه الحال كيعاود يتجدد لينا هذا المشكل ديال نزلات البرديه، مع حدو البرد كيزيد بطبيعه الحال كيكون كتر، فاحنا كنزيدوا المرضو كتر. فان شاء الله لا غوصات ديال اليوم بزاف البنات قالوا لي اختي نقدينا، عطينا شاركي معنا شي وصفه ديال هذا البرد هذا، راح نتهلكنا وتهلكوا وليداتنا اكثر منا. مازال حنا الكبار ممكن نصبروا، ولكن الصغار فما يمكنش. فاختي جبت لك الوصفه اللي ديما كنديرها في وقت البرد، ما يمكنش كاع تخطاني، كنديرها لوليداتي بزاف كاع اكثر مني انا. وكتكون عندي لا انا لا الزوج ديالي هكذا، لا ضربنا البرد او كنا في شي بلاصه وهذا وتروحنا، فكنستخدموا يعني ما كنديروا لا سيرو لا حتى شي حاجه. المهم حبيباتي ما تنساوناش عفاكم اللايكات ديالكم لهذا الفيديو، اشتركوا في القناه مرحبا بكم وفعلوا زر الجرس. والوصفه ديال اليوم غتكون بالمكون السحري والمعجزه اللي هو التمر. فالمهم حبيباتي بالنسبه للمكونات الاساسيه فغنحتاجوا ان شاء الله كميه من التمر. بالنسبه للتمر هنا عندي نوعيه اللي هي كما كنقولوا متوسطه، رطبه ماشي قاصحه. هانتوما البنات راه معلكه، هانتوما كتكون رطبه. ومن طبيعه الحال ممكن تاخدي التمر ناشف الجاف، شوفي انت على حسب الحاجه اللي كتفضليها، ممكن تجيبي حتى المعسل او المعجن كاع الا بغيتي. المهم شوفي انت. المهم انا جبت هذا اللي كيكون في المتوسط. المهم البنات غناخذوا كميه ديال التمر، بطبيعه الحال التمر النوعيه اللي بغيتي. وغادي نحتاجوا ان شاء الله الثوم اولا الثومه، ومن الاحسن البنات يكون هذا الاحمر. هانتوما البنات انا غنحاول نوريكم راه الدروسه حمرين، يعني راه واخا تبان لكم القشره ديال هاد الثومه بيضاء، وانما البنات الدروس ديالها حمرين. انا غادي نوريكم وما شاء الله البنات على منافع هاد الثوم هذا، راه المنافع ديالو كثيره وبزاف. المهم حبيباتي هذا هو الشكل ديال الثوم. هانتوما كاع تحتاجي كميه منه. غادي تحتاجي كذلك ان شاء الله الى الحامض اولا السيترون، ها هو، ولا الليمون، كل واحد شنو تيقول له. وغادي نحتاج كميه من العسل، عسل اللي توفر. انا غندير غير هذا العادي، بطبيعه الحال كان العسل الحر غيكون افضل واحسن. المهم هادو هما المكونات الاساسيه: التمر، الحامض، الثومه والعسل. بالنسبه لهاد الوصفه ممكن تزيدي فيها داك الشيء اللي متوفر عندك، ممكن تزيدي الزبيب، يعني الزبيب راه معروف البنات بالمنافع ديالو، زيدي الشريحه، زيدي البرقوق، زيدي اللي حبه الخاطر، فعلى حسب المتوفر. انا البنات توفر عندي حاليا دابا غير التمر، ما توفرش عندي هاد المكونات الاخرى تقاداو ليا، ان شاء الله غادي نعاود ناخذهم في السريع، لانه هاد المكونات ما خصهمش يخطاو خصوصا في وقت البرد. ما شاء الله على طاقه بعدا كيخليوها ليا في النهار كامل. يعني البنات اللي كيكونوا فاتيك صفرين عيانين، كثره الشقا، تمارات، تربيه، بزاف الحاجات، العمل، المدرسه، سير واجب الوليدات، فكنعياو فريمون طاقتنا كتنزل. فكنبغيو شي وصفه في نفس الوقت تحمينا من هاد النزلات البرديه، وفي نفس الوقت البنات تعطينا طاقه ايجابيه، وجيه ديالنا يبان زوين، تبان الاشراقه فيه، ما يبانش صفر، ما نبانوش كنخلعوا. فالمهم حبيباتي على بركه الله غتبعوا معايا لا غوسيت ان شاء الله ديال اليوم، وراه ترحموا لي بها ان شاء الله الوالدين. فالمهم غزالاتي غادي ناخذ واحد الكاسروله بحال هكذايا، وغادي نضيفوا فيها الكميات ديال التمر. بطبيعه الحال البنات الكميه راه كتبقى على حسب الرغبه، بيتي كميه كثيره بيتي كميه قليله، شوفي انت الحاجه الانسب ليك. المهم انا هنايا خديت تقريبا 4 ديال الحبات ديال كما كنقولوا حنايا ديال التمر. غادي ناخذ اختي الحامض وغادي نقطعوا شرائح، يعني نقردو، وغنديرو في الوصفه ديالي ديال اليوم. ان شاء الله غنبارطاجي معكم بزاف ديال الوصفات بالنسبه للبنات اللي كيبغيو هكذايا شي حاجه ديال البرد، يعني تعالج ليهم، تكون دقه بطله لعلاج هاد النزلات ديال البرد. اختي كونوا هانيه، راه دائما البنات كنبارطاجي معكم الجديد، فغير كونوا مشتركين في القناه وشجعوني بلي لايك ديالكم باش هكذا ان شاء الله نزيدو افونسيو من شويه ان شاء الله لبزاف.
فالمهم حبيباتي غادي ناخد كميه ديال الحامض. ها هو درتو انا بقشورته، ولكن بطبيعه الحال كيكون البنات مغسول جيدا، يعني غير غسليه واستخدميه. هادشي اللي كندير انا دائما، كنشدو نغسلو هانتوما ونستخدمو. ومن بعد غادي ناخدو الثومه، ها هي اما حتى هي تكون مغسوله مزيان ديرها بقشرتها. المهم انا غندير واحد 2 دروسه بقشرتهم، ولكن غسلوها قبل ما ديروها بالقشره، لانه هذا المحلول ديال هذه الوصفه هو اللي غادي نشربوه، فبالتالي خص الوصفه تكون نقيه من جميع يعني الاتربه ومن جميع الاشياء. كتضيفي كميه ديال الماء، سيترو ولا يترو على حسب، ومن بعد نوضعوها فوق نار. بالنسبه للنار كتكون مهيله، علاش؟ باش هكذا ما نحرقوش هذا الشيء. تكون مهيله لمده ما بين 5 حتى ل 15 دقيقه. من بعد ما كيغلى هذا الشيء فوق نار مهيله كنصفيوه، وغادي ندوز باش نبارطاجي معكم المحلول السحري اللي بالتمر، اللي واخا تكوني في سن السبعين وكتعاني من الكحه كيحيد هذا قبطله. غير كتشربي الكاس الاول. راه البنات حاولوا عافاكم تعطيوها لوليداتكم في هذه الفتره هذه، يعني الا عندك بنيتك ووليدك الله يحفظهم لك ان شاء الله، خودي كويس ديال هاد لاغوسيت وديريها ليه ورحمي ليا بها الوالدين. فالمهم حبيباتي دابا غادي نضع هادشي فوق نار مهيله، ومن بعد ما يغلى غادي نرجع معكم باش نبارطاجي معكم المحلول اللي غادي تشربوه نتوما ووليداتكم، وطريقه تطبيقه واستخدامه امتى ان شاء الله تشربوه. وهكذا البنات الوصفه كتوضعوها وتخليوها، ودائما البنات حركوها، يعني انفو توضعوها حركوها باش هكذا اللون راه كيبدا يتغير. داك التمر ها هو البنات كيبدا يطلق داك الماء ديالو، والثومه حتى هي البنات كتبدا تطلق الفعاليه ديالها، زائد الحامض. يعني كل هاد العناصر البنات راه كيطلقوا الفعاليه ديالهم. ها نتوما شوفوا اللون والمذاق راه لا يعلى عليه. ديك الحلاوه مع ديك الحموضيه مع ديك الثومه ما شاء الله البنات على واحد لوكو غزال ديال هاد الوصفه. داكشي علاش قلت لكم البنات في البدايه ما كتخطانيش هاد لاغوسيت ديال التمر والحامض والثومه. غزاله البنات. كتعالج الزكام، المنزله، الكحه، خصوصا البنات اللي كيكحوا ويعاودوا يكحوا. يعني ديك الكحه كتكون غليظه، لانه البنات كاين الكحه الخاويه، كاين الكحه اللي كتكون غير بشويه، وكاين الكحه البنات اللي كتكون غليظه. فاختي مهما كانت ان شاء الله نوعيه الكحه غتخلصي منها بفضل هاد الوصفه المعجزه البنات. هذا هو السيرو ديالي، كنحتفظ به كيدوم معايا مده طويله، وان فوا كيتقادى ليا كنعاود ثاني ناخذ واحد اخر. كما قلت لكم طاقه فيه كل الاشياء ايجابيه، وممكن نزيدوا فيه كما قلنا البنات الزبيب، ممكن نزيدوا البرقوق، ممكن نزيدوا اي حاجه متوفره عندكم. انا البنات توفر عندي حاليا غير التمر، يعني توفر عندي هذا المكون فهو اللي ضفته، ولكن الا كان عندكم الزبيب والبرقوق والشريحه فضيفوا حتى هما، لانه هاد المكونات البنات كيتماشاو مع هذا الفصل ديال البرد. يعني الفصل ديال البرد كيتماشاو هاد المقادير ولا هاد المكونات مع بعضياتهم. المهم حبيباتي ها نتوما فكنخلطهم دابا البنات صافي راه وجدوا. ها نتوما حبيباتي ما علينا دابا الا نطفيو النار. يعني هنا ملي كيتبدل اللون، الريحه حتى هي تبارك الله ريحته كتشعشع مع ريحه الحامض مع ريحه التمر. يعني هنا صافي كتعرفوا انه لاغوسيت وجدات، وكتخليوها غير تبرد واحد شويه، وندوزو مباشره باش نصفيوها باش نبارطاجي معكم طريقه التطبيق. يعني امتى تشربيها لا انت لا وليداتك، امتى تاخذيها، وهاد التفاصيل ان شاء الله كامله غادي نشاركها معكم. المهم هنا البنات صافي راه غنخلي الوصفه ديالي تبرد وبالصحه والراحه. هانتوما البنات ها هي الوصفه من بعد ما خليتها تبردي شويه. شوفوا اللوين ما شاء الله البنات على لون قهيوي. ومازال البنات لا كثرتوا التمر كثر وضفتوا حتى البرقوق وضفتوا حتى الشريحه راه غيولي اللون كحل، ما يوليش غير قهوي. انا البنات ضفت غير التمر وبكميه قليله، فداكشي علاش ولا اللون غير هكذايا بني. فدابا البنات غنصفيو هذا المحلول. ما شاء الله على ريحه الحامض، يعني عشاق الحامض الثومه والتمر هاد الوصفه لكم. فالمهم حبيباتي دابا غناخذ واحد الكوب هكذايا ومصفات باش نصفيو. نتوما حبيباتي فهذا هو المشروب. شفتوا اللوين ديالو كيفاش كيكون؟ شوفوا ما شاء الله البنات اللون قهيوي،
وهذا هو التمر البنات باش صوبنا هاد الوصفه كامله. يعني هذا هو المكون المعجزه اللي كما قلنا كيعطي طاقه، كيخليك هكذايا تحركي في الدار، تشقاي، ديري بزاف الحاجات، وفي نفس الوقت البنات زوين للبشره، كيخليها ما شاء الله بحال ديال لي بيبي الصغار، مزينكه غزاله. دابا البنات غادي ندوزو باش نحليو، لانه البنات هذا المشروب بنين وزوين، ولكن بعض الوليدات غير كيشموا فيه ريحه الحامض ما كيبغوش يشربوه. الحامض البنات مفيد ليهم، ما يمكنش نستغنيو عليه، لا ضروري البنات ما نديروا الحامض، ولكن في نفس الوقت نحليو الوليدات ديالنا هذا المحلول باش هكذا يعجبهم. واحسن حاجه البنات باش نحليو هاد المحلول هذا ولا هاد المشروب ديال التمر هو العسل. انا البنات غندير العسل هذا، ها هو غنوريكم النوعيه بالضبط باش تعرفوا. هذه هي النوعيه اللي غنستخدم. هذا العسل زوين، الثمن ديالو راه بطبيعه الحال رخيص، ولا عندك العسل الحر فكيبقى لك الاختيار. المهم الحاجه الانسب ليك ديريها. المهم انا ما غنكثرش، غندير غير نص معلقه لوليدي، لانه حتى هو البنات جاتو المنزله، فكما قلت لكم ما كنشوف فيهم المنزله. هذا هو دواء البرد، كنوض دغيا ندير لهم هذا صافي الحمد لله ما كتبقاش فيهم. وهي البنات راه كتعاده معروفه، الا عندك غير جوج الوليدات ولا ثلاثه راه خوها ولا اختها كيتعاداو يعني من شخص الى اخر. فالمهم صافي داك العسل داب، وهذه هي الوصفه البنات اللي دقه بطلا اختي غادي تشربيها وتذوقيها وتردي عليا الخبر. فهذه هي الوصفه البنات اللي كتعجبني وكنحباق عليها في علاج كما قلنا البنات جميع المشاكل ديال البرد، يعني النزله، الكحه، السعال، المهم مشاكل البرد كامله. فبصحتكم وراحتكم، بليز غزالتي ما تنساوناش من لي لايك ديالكم، حاولوا تكثروا منهم واشتركوا في القناه، وغادي نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديوهات مقبله. المزيد ان شاء الله من الاشياء الزوينه غادي تكون ان شاء الله في لاشين. فغير دعمونا حبيباتي بلي لايك ديالكم باش نعرفوا انه فريمون هذا الفيديو عجبكم، وكتبوا لنا في لي كومونتير واش حتى نتوما البنات جاكم كما كنقولوا نزلات البرديه منهم السعال والكحه والسيلان ديال الانف. قولوا لنا واش حتى نتوما، واش حتى وليداتكم تصابوا بهذا المشكل هذا ولا مازال كما كنقولوا، كما راه باقي الناس ما دخلش البرد. ف غير هاد شويه تبارك الله وراه كما كنقولوا بدينا كنكحوا، بدينا كنعانيو من هذا المشكل. فجربوا لي هاد الوصفه ديال التمر وردوا عليا الخبر، وان شاء الله غنبارطاجي معكم وصفات اخرى بزاف ديال الاعشاب الطبيعيه اللي كيعالجوا هذا المشكل، وخاص وطبيعيين وامنين مليون في المية. فالمهم بالصحه والراحه، وما تنساوناش من اللايكات والدعيوات، ونتلاقى معكم في فيديوهات مقبله. وهاد لا فيديو البنات ما تخليوش عندكم باش هكذا نديو كاملين بينا ان شاء الله كما كنقولوا الاشياء الايجابيه، ونديو دعوات الخير، ونديو الرضا، ونديو بزاف ديال الاشياء. فبارطاجيو عافاكم اولا شاركوا هذا الفيديو مع جميع الاحباب والاصدقاء اللي كتعرفوا. عندك صاحبتك، جارتك، اختك، شاركي معها الوصفه ديال التمر لعلاج النزلات البرديه بجميع انواعها واشكالها، ونديو ان شاء الله الاجر العظيم. فبالصحه والراحه، وغنتلاقى معكم ان شاء الله في فيديوهات مقبله. الى اللقاء.